اذكر شيئا تشتريه ويمكنك التخلص منه بعد استخدامه. الله، يلا زياد على طول. شيئا اشتريه. نعم، ويمكنك يعني التخلص مباشرة لو يبقى فترة؟ ماك، يعني تشتريه وتخلص حاجتك من عنده وترميه. ممكن تيشيرت. ها؟ التيشيرت. تيشيرت؟ لا والله، يا سلام، التيشيرت. عزل عزاك زياد، يعني انت يوميا شامر لك تيشيرت؟ جيب لي اياهن يا معود اذا هالشكل. والله بشرفكم صايرة هاي شو مصيبه، انا عندي تيشيرت صار له 20 سنة، 20 سنة. واذا علي شو تقول؟ ممكن الكلينس. كلينكس، المحارم، الكلينكس. خلينا نشوف. صح. يعني وين يعني التيشيرت وين والكلينكس؟ اي ترى الظاهر يصرف هواية. اي يصرف.